السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم في قناه اغويدور. الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا فيه كيفيه عمل لا مونش دو باز. لا مونش دو باز او كم الاساس اللي كنخدموا به الكسيوات او لا كنخدموا بهم القفطان اللي كيكون مفصل بطريقه روميه او عصريه. كيف ما كنعرفوا القفاطن ديال دابا ولات الفصاله ديالهم فصاله، يعني كنفصلوا ماشي بالبلدي، هو قفطان بلدي ولكن بطريقه عصريه. الفرق ما بين لا مونش دو باز ديال القفطان بلدي ولا مونش دو باز كنخدموا بها العصري انهم الكتاف كيجيو واقفين، ما كيجيوش طايحين، يعني كيجيو بحال ديال لي غوب، بحال ديال لي شوميز. هذا هو الفرق ما بين لي مونش. اول حاجه غنبدا بها غنشرح لكم القاعده ديال الدرس كيفاش كنخدموا بها. واخا واحد السيده قالت لي بانه عندك هادشي شويه ماشي بحال الفصاله العاديه وانه شويه جاها صعيب، كتحس راسها قالت لي بحال كنقرا. حقا انه هادشي راه قرايه، لانه الا بغيتي الفصاله تجيك زوينه وتجيك اعبار كيف ما كنقولوا، وملي الانسان يفصل شي حاجه وكيلبسها كيحس بها انها ديالته قدو، العبار ديالو ماشي عبار ستوندار. يعني هاد العبارات اللي كنعطيكم انا ولا هاد القواعد اللي كنوريكم باش تخدموا فيهم، لان انا فاش فتحت القناه قلت بان غادي ندير منهجيه شبيهه ديال المدارس، يعني الدروس اللي غادي نعطي كانهم ديال المدرسه، يعني نفس المنهجيه اللي قريت بها انا واللي تعلمت بها في المدرسه هي اللي كنطبقها. لان ما نقدرش نوري شي حاجه اللي انا ما نعرفش صراحه، ما نعرفش نقري شي حاجه اللي هي بلا قاعده. حنا تعلمنا بالقواعد فكنعطي الدروس بالقواعد، وكونوا على يقين ان اي حاجه كديروها بالقاعده واي حاجه يعني كتعرفوها منين جات، ماشي غير غادي نفصل هذه منين جات وهكذا كدار في الفصاله او في اي حاجه. ما كايناش شي حاجه هذه هكذا تعلمتها ولا هكذا كدار، اي حاجه كاينه بالقاعده. هاد 9 مثلا 0.2 منين جاتنا، اولا هاد 14 اللي كنهبطوا بها في لا مونش منين جاتنا باش كنديروا التقويره. يعني ما كنجيوش غير كنفوتوا على 2 ونقسموه على 4 ونهبطوا ونطلعوا بواحد، لا، كل شيء بالقاعده. هذا كان غير توضيح وشكرا لكم. فالقاعده باش نخرجوا لا مونش خاصنا ناخذوا تور دو بغا اولا دائره الذراع، يعني كناخذوا ذراع وكنعبروه شحال فيه. انا غادي نزومي لكم هنا على القاعده باش تبان لكم بوضوح. ها نتوما تور دو بغا اللي هو 27 زدنا 6 زائد 3 زائد 1، يعني التوتال هي 10. 37 مقسومه على 2 كتعطينا 18 ونص، هي اللي خدينا هنايا. ها هي 18 ونص والطول كامل اللي هو 37. هنا خدينا طول ديال لا مونش اللي هو عندنا 59. ملي قسمناها على 2 18 ونص، حتى هي غنقسموها على 2، غنقسموها على 2 غتعطينا 9.2 اللي هو الامام لو دوفون، ناقص 1 غتعطينا 8.2 اللي هو لو دو. هاد 8.2 و 9.2 هما اللي غنخدموا بهم هنايا، يعني هذا لو دو وهذا، يعني كنجيو من النقطه اللي بدينا منها كناخذوا 8.2 وكنجيو من النقطه ديال الوسط فاش قسمنا 18 ونص وغنديروا 9.2 حتى لهنا مزيان. بالنسبه لهاد 14 اللي هبطنا بها فهي حتى هي كذلك قاعده. كناخذوا طول الكم اللي هو عندنا 59، بالنسبه لكم نتوما يقدر يكون 58، يقدر يكون 60، يقدر يكون 62 على حساب كل وحده. طول ديال الكم غتقسميه على 5. هذاك العدد اللي خرج لك اللي غادي يكون هو اكس غادي تزيد عليه 0.2. حنا زدنا عليه 0.2 باش نكملوا العدد اللي هو 12. لكن الا خرجت لك 11 غادي تبقى 11. الا خرجت لك مثلا قسمتي 60 مقسومه على 5 غتخرج لك 12، غتخرج لك نيشان 12.
فملي تخرج لك 12 غتزيدي عليها 2 14. الا عندك مثلا 58 وخرج لك 11 ما غادي تزيدي عليها والو. حنا زدنا هاد 0.2 غير باش نكون عندنا العدد يكون عدد زوجي ما يكونش فردي. يعني الا خرجت لك 11 ونص مزيان، خرجت لك 12 ونص مزيان. اما الا خرج لك 11.8 11.7 اولا مثلا 13.02 13.04 دائما نكملوها. فمثلا الا خرج لي العدد قريب لواحد غادي ندير 12 نكمل العدد. اما الا خرج لي مثلا 11.03 فبزاف باش نكمل 12 غادي نكملو 11. كنظن انه واضح. نرجعوا لامونش ديالنا. انا دابا غادي وريتكم القاعده ووريتكم لامونش الشكل النهائي ديالها كيفاش. دابا غادي نخدم معكم ايطاب باغ ايطاب. وقلنا اول حاجه غندير واحد السطر هنايا وغادي نبدا نخدم. اول حاجه قلنا هي غادي ناخذوا 37. فغادي ناخذوا 37. انا عندي هنا غير لاميناتور ديما كنذكر بها باش الناس اللي يلاه التحقوا بالقناه كيشوفوا كيفاش 37 وهي ما خداش 37. لا هذا غير مينياتور يعني صغير. هذه نعتبروها هي 37 اللي خرجت لينا. هذه مثلا 37 باش يجينا العبار مقاد. نشوف هنا دخلت ب 7.4 ندخل حتى هنا 7.4 باش يجينا غير الخط مستقيم ديال لامونش. لامونش عندي فيها 59. هذه هي لامونش. انا عندي فيها هنايا 14 ونص وغناخذ عاوتاني 37 ونلاصقها. دابا شكلنا المستطيل اللي هو 37 على 59 ديال طول الكم. هاد 37 اللي خرجت لينا غنقسموها على 2. دابا قسمناها على 2. من بعد ما قسمنا على 2 يعني 37 مقسومه على 2 هنا الظهر او الوراء وهنا عندي الامام. دابا غادي ندوزو 9.2. من بعد ما كتبت فرقت ما بين الظهر والامام غادي ندير 8.2 في الظهر و9.2 بالنسبه للامام. من بعد ما خديت 8.2 و 9.2 غادي ناخذهم حتى في الاسفل وغادي ندير الخط ديالي اللاصق بهذا الشكل هذا. يعني خدينا 37 على 59 دخلنا هنا ب 8.2 سنتيم وهنا ب 9.2 سنتيم. هنا خدينا 9.2 وهنا 8.2 وهذا الخط ديال النصف ديال 37. دابا بقات لينا غنهبطوا بداك 14 اللي خرجت لينا. 14 غادي نهبط ب 14. هذا هو لا باز ديال لا مونش ديالنا اللي كنبداو نخدموا عليها. من بعد ما شكلنا الخطوط كاملين دابا غادي ندوزو باش نديرو تقويره ديال لا مونش. فبالنسبه لهاد التقويره هادي كنشكلو مثلث. كنجيو من هاد النقطه لعند هاد النقطه وكذلك من هنا النصف ديال 37. شنو غادي نديرو دابا من بعد ما شكلنا هاد المثلث؟ هاد الاضلوع اللي عندنا هنايا انا غادي ندير بلون مختلف باش يبان لكم. هذا هو الظهر مثلا وهذا غادي ندير الامام.
باش يبان لكم الفرق. هادو غادي نقسمهم على النصف، يعني هاد الضلع يكون متوازي مع هاد الضلع، يعني الاضلع كاملين خاصهم يكونوا متوازيين كاملين بهم. اشنو غادي ندير؟ غنقسمهم على جوج. مثلا هاد المثلث نحسبوا حنا مثلث خرج ليا فيه 3.2 يعني 1.6 وقسمته على جوج. غندوزو لهذا حتى هو نقسموه على جوج، وهذا نقسموه على جوج، وكذلك هذا، يعني كلهم يكونوا عندنا متوازيين. من بعد ما قسمتهم غناخذ دابا البيستولي والبيروكي باش نشكل القوس. قبل ما نشكل القوس، بالنسبه لهادو اللي في الجوانب غادي نهبط بواحد، وبالنسبه لهذا المثلث اللي الفوق غنطلع بواحد اونص. غنجيب البيستولي ديالي. انا هادو ديجا وريتو لكم في الفيديو الاول اللي كنخدم بهم لا مينياتور، وغادي نلاصق يتقاد ليا، وغادي نجي لهنا ونلاصق هاد الثلاثه عاوتاني بهاد الطريقه هذه. فانا شكلت لا مونش ديالي، كنظن يكون واضح لكم. ومن بعد ما قسمتهم على جوج وطلعت هنا بواحد ونص، وهنا هبط بواحد. دابا غندوز هنا للاسفل وغندخل هنا بجوج سنتيم وهنا بجوج سنتيم، وغنجيب الخط ديالي من هنا فين هبطنا ب14 لعند جوج، وكذلك من الجهه الاخرى اللون الاسود باش يبان ليا ماشي بحال القلم. ناخذ شي لون مختلف وغادي نطراسي لا مونش بهذه الطريقه هذه باش يبان ليا الفرق ما بين لا باز اللي كنا كنخدموا عليها وما بين لا مونش. فمن بعد ما طراسيناها غادي ناخذوها نقطعوها بهذا الشكل هذا، غادي نقطعوا ونحطوها في الثوب. من بعد ما قطعناها، هذه هي لا مونش ديالنا، هذا هو الوسط. فغيبان لكم الفرق دابا. فالامام كيجي زايد شويه على الظهر. علاش دوفون كيجي زايد؟ لان هنا دخلنا ب9.2 وهنا عندنا غير 8.2 اللي كنا ديجا شفناها في القاعده. فمن بعد ما شفنا الطريقه ديال الدرس وشفنا كيفاش كنديروا من القاعده كنخرجوا لا مون دو باز، وفي الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نشوفوا كيفيه الفصاله. شكرا لكم، شكرا للمتابعه والدعم ديالكم، والى اللقاء.